حديثنا اليوم pour استاذ فيصل دربال، spécialiste نتاع امراض القلب والشرايين. Bien sûr احنا استدعينا، تتذكر توا ايامات، سي سمير بوراوي نتاع النقابة الاساسية نتاع الصحه، واللي جبد اسم سي فيصل دربال على اساس انه l'affaire نتاع هذا les stents périmés اللي خارجين الزمن وغيره. Bien sûr هو من باب حق الرد، لكن كذلك قلنا له non seulement حق الرد، mais اجى احكي l'opinion tunisienne شنو هي الحكاية بالضبط. تفضل، هو جاء ضيف، مرحبا به. احنا ماناش طرف، نعاودوا ناكدوها مرة اخرى، احنا مانا الا médium، معناها ميديا هي وسيلة اتصال بين مختلف الرؤى. دكتور فيصل دربال، انت تجبد اسمك على اساس في قضية les stents périmés، هل انت تستعرف باللي عندك les stents périmés ولا لا؟ هي ما نجموش ننكروا انه المشكلة وقعت. تبقى شخصنتي ومعناها انا الطرف الوحيد، هذه غلطه على الاخر 100%. باهي، كان تعطينا المعطيات، ماكش الطرف الوحيد، قداش ثم من stent périmé اليوم في تونس وشكون الاطراف الاخرى؟ لحد الان هو c'est un problème de système، donc توا مانيش معناها informé بالقدا، mais تبقى ثم على اقل تقدير ستة مصحات في العاصمه، هذه اللي قالوا لقاو فيهم des stents périmés، وثم اكثر من 20 طبيب حطوا les stents périmés، مع العلم انه راهو الطبيب هو le dernier maillon de la chaîne، que les produits هذوما c'est la clinique qui s'en occupe، هي اللي تشريهم من عند مزودين وهما مصنعين لبرا، هما تكنولوجي ياسر دقيقه، يجيو على طريق الديوانه، ثم laboratoire ياخذهم يمتحنهم ومن بعد يهزهم المزود ويحطهم في المصح. ولا عمليا انت تقول انا طبيب راني انا au bout de la chaîne، انا باش نعمل عمليه، باش نحط stent الواحد، انا مانيش باش نشوف ال contrôle، معناها ال date نتاعو. هو هذا يا سي سفيان المشكلة في تونس، ويرحم فمك في الكلام اللي قلته، اللي ثم une personnalité solaire، une personnalité lunaire. تو كي تشوف الطب الكل وكي تقابلهم، وانا مستاء ياسر ال comportement نتاع الاطار الطبي والاطر اللي تبع اللي normalement تحمينا. الطب الكل يقول لك انا عمري ما نثبت، والجراحين الكل يقول لك انا ندخل عندي confiance، ثم فريق كامل يمدوا لي نحط. بقى في القانون يقول الطبيب عنده مسؤولية في فرنسا، في اوروبا، كيفاش صاير؟ نفس الشيء، مسؤوليه. هذو الاحوال هذوما ما يقعوش في فرنسا لانه ثم un circuit، ما فماش défaillance في ال circuit، c'est quelque chose qui est pris au sérieux من الاول، من اللي يجي stent عنده circuit معين، فهمت ولا؟ يقع ثم une pharmacienne qui le prend en charge، ثم une agence des endoprothèses موجودة تحت، ثم l'Haute Autorité، اي agence nationale، ثم l'Haute Autorité de santé اللي تراقب جميع الواحد، ثم يقول انت هل عندك مسؤولية تقصيريه؟ يقول قال انت تقول لا، انا نجي نخدم في clinique، هما يشريوا les stents وفي بالي اللي هما normal، وانا نجي نخدم ب stent، مانيش في وقت العملية باش نجبد قال له اعطيني ال fiche نتاعو، هذا قداش عمره stent ولا périmé ولا لا. شوف سي سفيان، انا باش نقدم روحي شويه، اول حاجة نجم تقول واكبت هالتكنولوجي من اولها، وانا عندي الزهر كنت في وقت اللي بدات التكنولوجيا هذه عام 86، تسريح العروق، كنت في تولوز وحضرت على اول تسريح عمله البروفيسور بويل الله يرحمه. قداش عملت عملية تسريح انت؟ انا اذا كان ناخذ الاحصائيات تقريبا اللي عندي، ما بين 25000 و 30000 عملية تسريح، معناها يمكن بلاصة كي بوعرقوب ولا كي سليمان، الكل سرحتهم، فهمت؟ خبره نتاع 30 سنه. تقريبا stent؟ حطيت في حدود 25000 30000 stent. قداش من stent périmé حطيت؟ ب stent périmé تقريبا حسب ثم حاجة زاد معطى، المصحه ما كنتنيش بالدوسيات، ما خلتنيش، presque طردتني كاني ouvrier non spécialisé. بعدها من اللي كنت نخدم في القاعة وعندي مسؤوليات وكل شيء، من النهار اللي صارت الواحد كل واحد ولا يجبد في روحه. جاوبني، قداش حطيت من stent périmé؟ Stent périmé عندنا 15 في مصحه القلب هذيا، وعندي حاله اخرى في مصحه اخرى. معناها وتقول انت ما عندكش مسؤوليه، la bonne foi؟ المصحه الثانية جاوني الاطار شبه الطبي وقالوا لنا malgré le circuit اللي عاملينه وهو bien défini ومعناها il suit les normes à peu près واحد المطلوبه، وقعت الهفوه. في المصحه الاخرى، bon، ما ثماش une pharmacien، ما ثماش un code-barres اللي تعطاه logiciel اللي ينبه الواحد، يتحط stent، يجيبوا المزود، يعطيه الاطار شبه الطبي المسؤول على القاعه، اللي يخدم تحت الامره نتاع المصحه هذه، ويحطوه stock. الاطار شبه الطبي هذا ثلاثة من الناس يخدموا صباح ليل عشيه، الحاضر يززي، يمدوا ال stent. ما عندهمش حتى هما معناها ناس، باش ما نظلموهمش زاد، عندهم خدمة ياسر كبير صعيبه، ثم تضحيات في كل وقت، ال rayon يضرب، طب difficile à gérer، des bons à remplir، et cetera، et cetera. Voilà، توا يقولوا انه المسالة اخذت منحى قضائي وثم يمكن information judiciaire في المساله، لكن اعطينا المنحى الطبي. يعني يقول انت ثم حالات، عشرات الحالات تاع des stents périmés، تقول المسؤولية جماعيه، وخاصة تقول انت تاع ال clinique. شنو يلزم يعمل بالنسبة للانسان اللي عنده stent périmé في بدنه؟ شوف، اول حاجة انا في القلب هذه. هدف من جايين لهنا هو اول حاجة حق الرد على السيد هذا اللي يخدم، موظف هو في وزارة الصحه، هو موظف معناها. سمير بوراوي. سمير بوراوي في النقابه. Bon، وما ماهوش مصنع نتاع ستانتات ولا طبيب ولا bon، نحس اللي اعطاه معلومات فيسبوكيه او في جلسات شبه طبية مع معناها comme des vérités absolues. اول حاجة انا par exemple الحكاية هذه راهو stent هي احنا ما عندنا علاقة بحتى مرحلة من الفلوس. معناها الطبيب يخدم مع مصحه، المصحه هي اللي تخلصه والمصحه هي اللي تخلص من الكنام. Stent يجيبوا المزود، يحط bon de livraison، يتصحح وقت اللي انت تاخذوا من ال pharmacie de la clinique معناها. اي، pharmacie de la clinique. Voilà. في الامور هذه لهنا في الصاله نتاع القسطرة direct، ما ثماش المرحلة هذيك. كيما les agrafes مثلا عند gastro. ياخذ un bon de livraison. يعني انت مش انت تجيب stent وتشري؟ لا، ما نشريش، ما عنديش علاقة به. وهذه الحكاية اللي قالوها، معناها قال سي هذا علاش، و d'ailleurs نتمسك بحقي في تتبعه جزائيا، على خاطر ثم ثلب، ثم ادعاءات كاذبه. انا ما عنديش فاليجه، مانيش في سوق سيدي عبد السلام باش نهز فاليجه في يدي ولا sac ولا خزانه، فهمت؟ ما عندي حتى علاقة بال stent. الستانتوات اللي ركبوا ثم فيهم الكل bon de livraison اللي هما été livrés en bonne et due forme. Légalement. Légalement، وما هماش périmés. Ils se sont périmés في ال conservation في وسط المصحه. وقت اللي ركبناهم، بطبيعة الحال احنا عادة في كيف تبدا عملية مبرمجه ناخذوا الوقت باش نراقبوا الصلاحية واحد كل شيء. كي يبدا كيما خدمتنا راهو نعملوا في 800,000. في l'urgence. في l'urgence نخدموا. معناها هذه التصريح قال نتحركوا مع عزرايين، الفريق شبه الطبي معانا، كنا على اعصابنا، ثم pression. القاعة هذه كيما صاله الافراح، تتكرى الطبيب انا وثم طب اخرين وثم عمليات، كل واحد يقوم واحد، ثم ضغط، il faut gérer les médecins، il faut gérer les bons. الناس اللي عندهم stent périmé لازم يعملوا؟ شوف، هذا الهدف من جياني هو خاصة هذه، خاطر سي سمير هذا معناها شيطن القضية بصفة كبيرة ياسر وهولها وفجع الناس وخلى مثلا على سبيل المثال الراجل اللي طلبكم سي كلمنا من امريكا. من امريكا، من ساكرامنتو، طمنته انا، وهو ماهوش في الجماعة هذوما. و d'ailleurs الخدمة اللي عملناها في تونس شافوها في امريكا وثمنوا عليها وقالوا المستوى التونسي مستوى عظيم برشا برشا برشا. بالنسبة لسي بالعشي هذا معناه يطمن، les stents نتاعو ne sont pas périmés. بقى الناس هذوما اللي عندهم les stents périmés لازم يفهموا حاجه، هي ما هماش périmés، هما périmé كلمة معناها مش صحيحه. Voilà، كيفاش معناها؟ هذوما les stents اللي انتهت مده صلاحية التعقيم، كيما الدواء اللي ناخذوه. يقول لك mais docteur، les vignettes ont été changées aussi. Les vignettes هذيك مش ما ثم حتى، انا شخصيا ونتكلم على روحي وكلامي ما يلزمني، انا نقوم خدمتي، مهمتي توفى في القاعة نتاع القسطره وقت اللي نكمل العملية نتاعي. بالنسبة للامور administratives والفوتره وكل شيء و les vignettes ما ندخلش فيهم. تدخل انت كيما طبيب يعطي دواء، لكن اذا كان pharmacie انت يجيك ال pack، voilà، يجيك ال pack فيه vignettes ولا ما؟ لكن كذلك تقول. تقول انت vignettes، الاطار الشبه طبي في القاعة اللي حاضر يززي يحط الله يبارك. ال vignettes. كما دكتور الفاسد الباني، تقول توا انتهت مده التعقيم تاعهم، اي ما عادش مخطرين كي انتهت مده التعقيم. وقت اللي تنتهي مده التعقيم تاعهم، المصنع يقول لك انا في خل من المضاعفات اللي تنجم تاكل. تبقى يلزم نفهموا حاجه، هذايا stent مش قنبلة موقوته، معناها اذا كان جاء في البدن، هما برشا انواع. مثلا ال stent nu، هذا المجرد، هو عبارة على معدن وفيه alliage، معناها مطلي، ما يتعفنش، ما يعملش infection. مش l'infection في stent غير موجوده. هذه من الحوايج اللي قالهم سي هذاك علاش سالناك. ما ثماش l'infection في stent. stent تجي في prothèse، في valve، في un dispositif واحد اخر. le stent c'est un tube de métal مطلي en alliage cobalt-chrome، معناها يدخل يتغلف في وسط العرق، تصير membrane ويولي كيما نشوفوا الحيط هكا، ما يضر حتى شيء. ما نعرفش نحكيو على péremption اذا كان هو ما في حتى اختراع، علاش تقولوا délai péremption؟ الاختار hypothétique عندنا هذا stent nu، stent actif زايد على stent nu اللي هو فيه tube، ثم un polymère كما الصندوق في وسطه الدواء، هذا الدواء اللي يمشي ويداوي la paroi. بعدين فيه دواء هو مستوحى من ال recherche بتاع ال cancer، وهذايا معناها توا ندخلوا في حوايج اخرين. الدواء هذايا il évite la multiplication des cellules، اسمه sirolimus من اكثر الوقت ولا zotarolimus. هذا بالنسبة للبوليمير. ستانتوات الكل، لو عندي نوع من stent هذايا، فهمت ولا، اللي معروف موجود في des poches لهنا، هاو الدواء هذايا، فهمت، يخرج، il est diffusé. les polymères هذاك، البوليمير هذاك il est biodégradable، من شهر ل4 شهور يتبخر. يذوب. هو ثم في الستانتوات زاد نوعية اخرى نتاع ستانتوات اللي يتبخروا، ثم نوعية رابعه، ال stent اللي فيه réaction. عندك مسؤولية في ال stent périmé هذه ولو بالتقصير؟ شوف، المسؤولية الوحيدة انه انا نعطي ثقة برشا، واذا كان مش نقعد وحكم هذه. est-ce que l'avenir كي تجي تعمل تعطي ثقة والا تولي؟ انا تو نخدم في un terrain glissant، معناها حياتي اصبحت صعيبة تو، معناها تصور معناها فضايح. Normalement انا انسان نتكرم، نتحط في الواح. معناها شوف، اول واحد دخل stent لتونس، كونت عباد في تونس توا عندهم معناها مسؤوليات، كونت فريق المستشفى العسكري اللي توا troisième génération، معناها كونت برشا عباد معايا، معناها توا يعني ما عندك حتى مسؤولية تعتبر او قابل للمساءله الطبية او الجزائيه او الادارية او غيره؟ شوف، هذه حوايج كان جات عن قصد، ما عنديش انا intérêt باش تعمل عن قصد. انا توا انسان عنده قول لي obligation de moyens، طب متفقين. Moyens، les moyens، ما عطيتيش انت prothèse en bonne et due forme، انت شريتها وما سهرتش على محافظتها وما تابعتهاش، هذا ثم un problème. انا وقت اللي نخدم dans l'urgence وب débit كبير، ما عنديش الوقت باش je contrôle كل شيء. ونعطيك معلومة انه احنا نخدموا بال usage unique، يعني ثم 120 قطعه يلزمك تراقبها. Donc الغلطة عند les pharmaciens مش عندكم انتم. نتصور عند هكا. وانا ما عندي حتى مسؤولية في الماديات، ما ندخلش في الماديات، نخلص من بعد ال clinique، وما عنديش انا intérêt، خاطر ال fournisseur كي تبدلوا stent périmé يرجعوا لك. Voilà، سي ياسين دربال، فيصل دربال، فيصل دربال. Donc انت حبيت معناها عندك حق رد، وزدت عطيت un éclairage، تقول انا كان ثم مسؤولية راهو عن خطا ما عملتش هذا، في المستقبل نولي نعمل، لكن تقول نولي نراقب، لكن تقول اللي ثم عديد الحالات وثم عديد الكلينيكات في تونس، وان شاء الله نلقاو لها حلول في اقرب. هو يقول حتى بالنسبة مش مشتركة من الوزارة نتاع الصحه، الكنام. انت vous avez les 16 cas معناها اللي تعرفهم، تنجم تعيط لهم pour des لا، عيطت لهم. عندي، شوف، عندي suivi. شوف، باش هذا اهم حاجة جيت عليها باش نطمن المرضى والعائلات نتاعهم، راهو المرضى هذوما متبعينهم بالناحيه ال clinique، معناها جاوني للقياده ولبس عليهم، والبعض منه شفتوا عنده نهارين. ثاني حاجه، عندي زملاء اللي بحثوا لي مرضى زاد، اعطيتهم اعازات باش يتبعوهم، ونجم نطمنك اللي على 16 مريض تقريبا ثم 14 suivis ولاباس عليهم، وما ثم حتى مريض سمعنا به مات، وما ثم حتى مريض صارت له مضاعفات. وثاني حاجه، ما ثم حتى étude في العالم، وتوا الوزارة حطت لجنة باش تعمل l'évaluation نتاع الواحد هذا، ما ثم حتى étude تقول اللي stent périmé قتل واحد. وهذوما حوايج هو de toutes façons كي تدخل الفيسبوك وتحل stent périmé بتلقى كان les articles اللي تكتبوا عليا وردوني médecin مشيطن. وهذه زاد حاجة اخرى لازمني نقولها زاد، السيد هذايا سي سمير بوراوي اللي ما نعرفوش عنده مشكلة شخصية مع وزير الصحه، هو وبعض الناس اخرين اللي شدوا القضية هذه. يا خويا، هذه القضية ما بيناتهم، يتفاهموا ما بيناتهم، انا ما نقبلش انه واضح. ماشي التشييش يكون. هذا مرحبا بك. نشكرك برشا دكتور فيصل درباوي. قدمنا الاضافة اللازمة وال éclaircissement الباهي. مرحبا.